من أضرار ذنوب الخلوات، ويا ليت اللي عنده فائدة في ذنوب الخلوات أو ضرر معين يذكروا لنا. من أضرار ذنوب الخلوات أنها من أعظم ما يسقطك من عين الله جل وعلا. من أعظم ما يسقطك من عين الله سبحانه وتعالى أنك إذا خلوت بالله جل وعلا عصيته، وإذا كنت أمام الناس جليتهم واحترمتهم وقدرتهم وهبت المعصية وصرت ما شاء الله وش حيلك. إذا كنت أنت والله لحالكم عصيت الله، وإذا كنت أمام الناس قدرتهم واحترمتهم وصارت المعاصي بعيدة عنك ولا تشرح عليها، وإذا صرت وحدك عصيت الله مرة ومرتين وثلاث. هذا من أعظم ما يسقطك من عين الله. وإذا سقطت من عين الله سبحانه وتعالى لا يمكن أن يرفعك أحد، كما قال الله جل وعلا: ومن يهن الله فما له من مكرم. إذا أهانك الله لا يمكن أن يكرمك أحد.